ايدي يا سبايدر. يا نهار حمك، ولكن انتظر حتى استعيد قوتي. مش هتستعيد قوتك غير لما تاخر الترياق اللي في الحقنة دي. استنى عندك يا جوكر. اهلا بيه. سيب سبايدر مان احسن. ولو ما سبتوش، ولو ما سبتوش الساعة السحرية دي هخلص عليك بيها. ورينا هتعمل بيه. هوريك انا هعمل ايه. بسرعة يلا بينا نهرب. ايه ده مالك يا سبايدر؟ ده احنا نحتاج الطريق الذي مع الجوكر حتى استعيد قواتي. خلاص ماشي، تعال هنا، انا هدخل اجيب واجي بسرعة. خليك مكاني. ايه ده؟ انت ما تعرفش اللي هنا مملكة الجوكر ولا ايه؟ مملكة الجوكر. اه ده. طب فكر اللي انت هتعرف مننا بالسهولة. طب هريك انت بتاع باطل. انت مش يا سبايدر بسرعة، ما فيش وقت، لازم نهرب. بتاع عطل. طلع عمرك يا دمدم. انا اسف يا شوف. سيبوا كده انا هشيله. خلاص ماشي، يلا نهرب بسرعة. يلا بينا. ايه ده العيال هربت؟ طب انا هقول للشكر ايه دلوقتي؟ ده لو رحت له من غيره ما هيموتني. اعمل ايه اعمل ايه؟ انا هقول لك تعمل ايه. طب الحقني بيه والنبي. هنعمل ايه دلوقتي؟ دلوقتي احنا لازم نلاقي طريقه نروح نجيب بيها الحقنه من الجوكر عشان سبايدر يموت ترجع له تاني. خلاص اديني الساعه بتاعتي وانا راح اجيب الحقنه واجي. الساعه دي اللي بتاعتك. إيه مش انا اللي قايل اول يبقى الساعه بتاعتي. لا مش بتاعتك ولا حاجه. لو حد بس انت ده ارجع بقى. يا الهي ما الذي فعلته؟ والله ما اعرف يا سبايدر، انا كنت لسه راح اعمل له كده. هو زي ما انت وقعت كده. يا نهار اسود. ايدو عامل ايه دلوقتي؟ لازم اشوف حل بسرعه. انت رجاله ولا لسه؟ جاهزين يا زعيم. روح الجبهه لسه عامل تحت الارض مفهوم؟ مفهوم يا زعيم. انصرفوا من قدامي. ايه ده؟ مش ده الناس اللي كان مع الواد بتاع الساعه؟ ايوه هو. هو مات ولا ايه؟ هو لسه عايز بس هضم عليه. يلا نوديه للزعيم. ايه
الله مؤخرا. اخر بيته يعني وقت ما بحتاجك ما بتشتغليش ليه؟ والمين اللي بعت لي شرط الاستغاثة؟ ايه الصداع ده؟ باتمان انا هنا وانا باتمان تعالى. مين اللي عمل فيك كده؟ رجالة الجوكر، رجالة الجوكر. جوكر اللعين. يا باتمان معلش ما كانش قصدي. امال فين سبايدر؟ مش دي المنطقه بتاعته؟ ازاي يسمح للجوكر انه يعمل كده؟ سبايدر باتمان غدر بيه واداله حقنه، اخد منه قوته، وانا لما رحت اهربه اخد اخويا الصغير. معلش اتعصبت معلش. انت مالك مش عارف تقف ليه؟ تلاقي مش عارف مالها شكلها اتلوح. وريني كده. بقت حلوه كده؟ تعرف تمشي؟ تمام. عايزين بقى نروح نجيب اخويا بسرعه. طب يلا بينا. يلا بينا. ايه الصوت ده؟ ايه ده سبايدر؟ ده انا كنت ناسيه خالص. ايه يا سبايدر؟ لا خليك هنا عشان انت مش غادر خالص. لا تتركوني هنا، رفقاتي معكم لأقاتل الجوكر. خلاص تعال. يلا يا باتمان. انت تقوله بس اوامرك يا زعيم. جميل اللي انتوا جايبينه معاكوا ده. ده اللي هيجيب لنا الساعة يا زعيم. يعني ايه الكلام ده؟ انا مش فاهم حاجة خالص. دخل ولا اللي معاه الساعة. طلعتوا بتهربوا، تفكروا كويس. هنعمل ايه يا زعيم؟ انا هقول لكم تعملوا ايه. هو ده المكان يا باتمان. خلاص انتظرونا هنا اما اطلع اشوف فيه واجه. تمام ماشي، انا هفضل هنا مع سبايدر. ماشي. خش يا سبايدر، باتمان هيحل المشكله وهيرجع لك قوتك تاني. يا الجوكر اللئيم، لازم انا اقرب شويه عشان اشوف الصوره واضحه. ايوه كده. فهمنا يا زعيم. يلا اشتغل معايا الواد ده. يلا بينا. تمام، لما اروح لهم بقى.